الطلعة الما بيها رجعة. وإلي 10 ليالي عالسطح سهران وإلي. انت هاي هم هسه قاعدين ورانا وسووا، قاعدين صافين، قايل له ليش انت مرحبا، شلونكم؟ اكيد الكل عرف احنا وين. احنا قررنا نعيش بتركيا، وتحديدا هسه احنا بمحافظة يلوى. راح نستقر بغير محافظة ان شاء الله، بس انا حاليا يم اهلي. وهاي صار يومين عندنا ضباب كلش قوي، حتى حركة السفن تعطلت، ماكو اي رحلة تصير. هاي الصور صورناها لكم، حتى البحر ما يبين. هاي الصورة من البحر خليناها كأنه فضاء وراها. وآسفة على صوتي، بس أني شوية مريضة.